عزيزي الزمهلاوي في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيك في فيديو جديد. الفيديو اللي معانا دلوقتي قصير شوية. الفيديو بيتكلم عن حاجتين اتنين. اول حاجة احمد سيد زيزو اللي وقع مع نادي الشباب السعودي وقالوا خلاص وقع. الصفقة شكلها هتقف. ليه بقى؟ يعني الصفقة في طريقها الى الفشل وعدم الاتمام، لان نادي الشباب السعودي بيفكر يكنسل زيزو ويتعاقد مع مين؟ مين يا ولاد؟ هتقولوا مين؟ يتعاقد مع مين؟ مع بيرسي تاو. نادي الشباب السعودي بيفكر يكنسل زيزو ويتعاقد مع بيرسي تاو. انا مش عارف ايه التطورات الغريبه دي، فهل ده كويس لجمهور الزمالك ولا كويس لجمهور الاهلي ولا وحش لجمهور الزمالك ولا وحش لجمهور الاهلي؟ فزيزو هيقعد، طب والفلوس؟ طب زيزو هيمشي كان هيفك ازمه بالفلوس بس النادي كان هيفضى. طب بيرسي تاو هيمشي، ده احنا ما صدقنا بيرسي تاو اتظبط، ما صدقنا بيرسي تاو اتعدل. طب مين هيبقى مكان بيرسي تاو؟ طب ده القندوسي ماشي. طب فمش عارفين. ده الخبر الاولاني، يعني يا زيزو يمشي يا ما يمشيش، يا بيرسي تاو يمشي يا ما يمشيش. الخبر الثاني، نادي اتحاد جده بيلغي او بيفسخ تعاقده او بينهي تعاقده او بيستغنى عن احمد حجازي. للاسف نادي اتحاد جده شكله ملوش عزيز، لان احمد حجازي عنده رباط صليبي، فنادي اتحاد جده بيقول لك ممكن يرجع من الرباط الصليبي مش زي الاول، وممكن يتاخر كمان في الرباط الصليبي قوي. فانا بدور على مصلحتي مش على مصلحه احمد حجازي، فانا هتعاقد مع مدافع اجنبي جديد. فللاسف احمد حجازي هيسيب الاتحاد السعودي، وانا شايف انه لو ساب الاتحاد السعودي او الاتحاد السعودي سابه هتبقى مشكله لاحمد حجازي، وممكن احمد حجازي للاسف ينهي علاقته بالملاعب لحد كده. فهل احمد حجازي يتعافى ويرجع اقوى واقوى ويثبت للاتحاد السعودي انه كان غلطان، ام هل ان الاتحاد السعودي عنده حق ويدور على مصلحته؟ انا مش هقف على لاعب، حته العواطف دي مش موجوده هناك، حته المصلحه وخلاص. دول كانوا الخبرين اللي معانا النهارده. ما تنساش اللايك وشير وكومنت وسبسكرايب القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم.